السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع اليوم قصتان لجوج الأشخاص محبوسين في زنزانة، ولكن الاختلاف بيناتهم شاسع. الهوة كبيرة كبرها ما بين السماء والأرض. بنت كيتم احتجازها من طرف الأم والإخوة بسبب الإرث في مكان يخجل الإنسان يحط فيه حتى حيوان. وولد محجوز في زنزانة في بيت حجزاته الأم ديالو. لكن شنو الفرق بين القصتين؟ البنت حجزات وهي في سن 30 سنة، وبقات محجوزة لمدة 20 سنة في مكان لا يتعدى 1.5 متر. الجدران عبارة عن أحجار، وباب عبارة عن قضبان حديدية فيها نافذة صغيرة منين كيمدوا ليها الأكل. بدون ملابس، فقدت العقل، هرمات وكأن عمرها تجاوز 80 سنة. كلها تجاعيد وحزن دفين في العينين. كيف يعقل أن الأم اللي معروف عليها الحنان والعطف بالفطرة أنها ترمي بنتها هذا الرمية القاسية الخالية من الرحمة؟ كيفاش أم تخلي بنتها عريانة في العراء وإحنا في شهور البرد؟ كيفاش أم تخلي بنتها بالجوع وتكذب وتقول أنها مهلية فيها وكتعطيها الماكلة، مع أن جسمها عبارة عن هيكل عظمي متحرك؟ كيفاش الإخوة اللي ما بقاتش فيهم ذرة الإنسانية كيقدروا ينعسوا بالليل مرتاحين، وهما كيستغلوا إرث أختهم وسادين عليها في قفز؟ واش لهاد الدرجة ماتت الإنسانية في قلوب الناس؟ واش لهاد الدرجة الطمع كيعمي العيون وحب الدنيا كيقصح القلوب؟ الولد حاجزه الأم حيت كتجي حالة كيولي يهرس فيها أي حاجة قدامه. حاجزاه لأنها خايفة عليه، حاجزاه بالمحبة، منقياه وموكلاه. وهي مرة كبيرة خاص هي اللي قابلها. فرق كبير بين هاد الأم الحنينة وبين الأم الأولى اللي ما في قلبهاش ذرة الرحمة. كيف ممكن نشوفوا أنثى حيوان كتحن على ولدها، وأم ساجنة بنتها عريانة جيعانة؟ اش من قبر غتدفن فيه؟ الطمع طاعون. القلب قصاح والكبدة ولات جامدة. علاش الناس ولات كتصرف هكذا؟ الخوت ولاو عديان، عواطفهم باردة. الأخوة مشات وعلى الورث ديما نايضة. 20 عام خلاوها محبوسة في قفز، طار ليها العقل خلاوها تحنقز. عجبهم تكون مدلولة ما عندها عز، كل واحد قال ما فيا ما يهز. حبسوها في قفز قضبان وحديد باش ما تمشي لاين ولا تزيد. بغاوها تبقى عايشة بحال العبيد، ما تطالب بحقها ولا تمد ايد. قطعوا عليها الماكلة خلوها بالجوع، تتخالط مع الناس هذا عليها ممنوع. كلاو حقها ولحمها للبرد مبيوع. هيكل عظمي عليه الجلد مجموع. هادو مسلمين ولا فيهم فعيل اليهود؟ ما خافوا الله ولا عرفوا أنه موجود. هم عبيد المال نساو الرب المعبود، فضلوا الدنيا حيت تفكيرهم محدود. ملي كتجف داخل النفس الإنسانية عاطفة الإحساس بألم الآخرين، وكتنعدم من القلوب الرحمة، كتولي القسوة في القلوب، والقلوب كتولي بحال الحجر. وربما الحجارة كتكون ألطف منها. هاد القلوب كتولي أشد قسوة من الحجارة، لأن كاين الحجارة اللي كتشقق كيخرج منها ماء عذب ونقي. الله سبحانه وتعالى خاطب بني إسرائيل فقال لهم: بسم الله الرحمن الرحيم: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. ملي كتشتد القسوة بقلوب الناس كيكون آخر علاج لإصلاحها أنها تنزل بها الآلام والمصائب باش تردها لطريق الله، باش تلجأ ليه وتضرع ليه
بذل وانكسار باش يرحمهم. لكن هاد القلوب اللي ما استجباتش لهاد الدواء كيجي دور الهلاك، وفق السنة ديال الله في هاد الكون كيفتح عليهم الله أبواب كل شيء من الترف والنعمة، حتى ملي كيغتروا بداك الشيء اللي عطاهم الله بالزهرة الدنيا والزينة ديالها كيجيهم عذاب الله. قال تعالى: ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. أصحاب هذه القلوب القاسية هم أبعد الناس عن الله، إن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب وإن أبعد القلوب عن الله القلب القاسي. فعلا، لأن حرارة الإيمان كتخلي القلوب تنضج، وملي كتنضج كتلين وكترقق، وكيكون الغذاء ديالها هو العمل الصالح والإكثار من الذكر ومراقبة عدل الله والفضل دياله وسلطانه المهيمن على جميع الخلق. هنا القلوب كترقاق وكتخشع لله. وملي كتوصل القلوب لهذه المرحلة كتدفق منها الرحمة. لكن ملي كتغيب هذه المعاني الإيمانية عن القلوب كتيه في ظلمات الضلال والغواية والعصيان وكتقسو وكتكبر. وهذه القسوة ديال القلوب هي عقوبة. صاحب هذا القلب ما كيشعرش بأنه معاقب، وما أشد هذه العقوبة وما أعظمها. يقول مالك بن دينار: ما ضرب عبد بعقوبة أعظم من قسوة القلب، وما غضب الله على قوم إلا نزع الرحمة من قلوبهم. وهناك روائي برتغالي يقول: القسوة اختراع بشري، فالحيوانات لا تعذب بعضها، لكن نحن نفعل ذلك. نحن الكائنات القاسية الوحيدة على هذا الكوكب. وفعلا هو قول معبر عن هذا الخلق الوضيع الذميم اللي الإنسان السوي خاصو يتنزه أنه يتصف به. وفي واحد القصة أنه كان أمير من أمراء المؤمنين اللي داز في التاريخ، كان عندهم كان عنده قوم داروا واحد المعصية، واستشار الوزير ديالو في العقاب ديالهم. فشنو قال له الوزير؟ قال له: ينبغي أن يصلب بعضهم ويحرق بعضهم، يعني نصلبوا البعض منهم والبعض الآخر نحرقوه. فشنو قال لي هذا الأمير؟ قال له: ويحك، لقد بردت لهب غضبي عليهم بقسوتك. أما علمت أن الرعية وديعة الله عند سلطانها وأنه سائله عنها؟ يعني أنا كان عندي واحد الغضب، واحد اللهيب، نار الغضب كانت فيا، ولكن انت بردتي لي هذا الغضب بالقسوة ديالك. واش ما عرفتيش بأن الناس، هذا الرعية وهذا الشعب هما وديعة الله سبحانه وتعالى عطاها لينا، وغدا يوم القيامة غادي يسألنا عليها. فاحذر أيها الإنسان من أي شيء يسبب لك قسوة القلب. إذا وجدتي قسوة القلب عندك، امسح رأس يتيم، أطعم مسكين، أكثر من ذكر الله، وسله شفاء قلبك. رزقنا الله وإياكم رقة القلب، وأعاذنا وإياكم من القسوة. وصلى الله على أرحم الخلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى
وبركاته.